السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح نلعب لعبة ماينكرافت. شكرا على 8 مشترك. يلا نبدأ. يلا حطوا لايك واشتراك. يلا بسرعة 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 بسرعة. اكتبوا تعليق إذا تريدون الجزء الثاني، ويلا. يلا يلا جمع خشب، تجمع الخشب. ما راح يبين لكم شو اسمه هاي الصوت مال ماينكرافت، لاني اسجل من هاي شو اسمه من كاب كات، اسجل الصوت حتى يبين الصوت احسن. يلا بسرعة بسرعة، حتى ارجع لكم. رجعت وش اسمه حجمع ازهار، حتى الزهرة ازهار حتى نجمع نزين البيت. شو نجمع زي بيت حتى يكون احسن. وهم نبني قبل لا يحل الليل، نبني أو أحس إن حل الليل. لا لا ما حل، لازم أدور قرية بسرعة، أدور قرية. ليش أنا ما أرسم عند قرية؟ يلا بسرعة، ماكو، شكله ماكو قرية، مدري ليش. يا ابني ابني بسرعة بسرعة قبل لا يحل الليل، بسرعة ابني ابني. يلا ابني ابني ابني. ترى أنا يجي خشمي مدري شو أجيس على المسجل يوقف التسجيل بسرعة. ابني أحس البيت الصغير أحسن. ليش طلعت لي هاي الشغلة؟ توخر أم التعليم. أعرف أنا، أعرف ماينكرافت كنت ألعبها قبل بس مسحتها. زاد أنا ماينكرافت مدري ليش. يلا ما أدري ليش أحس إنه وقف. يلا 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 سجلت صوتي مرة ثانية، ما أدري ليش إنه راح شو اسمه راح لهاي ما أدري شنو، ما أدري ليش أنا ما أتعب على شو اسمه على المونتاج حتى يجيب هواي لايكات. المقطع يوصل هواي اللايكات، ما علينا اللايكات، أريد بس تقولون أنا أسوي جزء ثاني، هذا الجزء الأول من السلسلة. وبسرعة وإذا تريدون أسوي تحشيش، تحشيش يعني عن اللعبة زبانكا وبوب، يعني متجمعين هيك. يلا بسرعة بسرعة، يلا كسر كسر بسرعة، كسر كسر، يلا مدري شنو بعد كسر. يلا جيبوا خشبة هاي مدري شنو، ليش يضيع يعني؟ صار عندي 19 خشبات، خليهن هنا، مدري وين، يلا خليهن فوق أحسن. بسرعة ما أقدر أروح والله. أوف بسرعة بسرعة بسرعة، أقفل. يلا إيجي حط حط حط، إيه حط حط هذه بسرعة، وهي وهاي إيجي. بعدين الباب نسوي أساسية، نسوي هذا الخشب، نسوي إيجي أحسن طريقة نسوي. بس خلص الخشب اللي عندي، ما علينا نجيب بعد. يلا نجيبه. قبل لا يصير الليل ويجون الوحوش الزومبي. خل جمع خشب يلا، واحط خشب مدري شو اسوي، جمع اسوي تحويل مدري شنو، عملية خشب. بقى خشبة هنا اسويها، يكفي الثمانية يكفن. حطها، حط هاي وحط هاي وحط هاي، وحط اللي هنسوي باب، بس ما عندي خشب. كم خشبة الباب؟ مدري. ما ادري شو نسوي. عندي 6، يلا بسرعة حطوا الخشبة حتى ما يصير. اوف للأسف صار ظلام، لازم اسوي فتحة حتى اشوف، ما اقدر اشوف، هسويها فوق. يلا واخيرا، بس هيك يدخلوني شيء ما وحوش. ما افتح، افتح هنا، افتح هنا، مو هنا، افتح هنا. يلا خلي هنا، خلي هنا، سوي وحدة هنا، وحدة مدري. يلا ما حتى اسوي هاي شو اسمه، ما 6، أنا كان عندي 6، ليش ما سويت باب؟ يلا إذا تريدون أكبر بيتي أكبره، حسب علينا نسوي شي. عندي فكرة، خليها هي فكرة. شوفوا راح آخذ من هنا، بعدين أحط بدل هاي الخشبة شو اسمه كرافتنج تيبل، حطها وصار عندي 6. فكرة حلوة. يلا نسيت إنه هو بي كرافت تيبل شو اسمه. يلا بسرعة. إي الباب ما أريد 3، كيف؟ لا 3، خسرت كل الخشب. لا عادي توقع عندي خشبة لأنه حكسر من فوق. أو شكرا. يلا يلا بسرعة كسر، حط الخشب. إيه حطيت، بقى عندي خشبة واحدة وما راح استفاد من هالشي. هسه أصلا ما صار الليل، ليش أنا غبي أحس ما صار الليل؟ ما علينا عادي. يلا جماعة احنا نروح اجيب خروف على مود هاي الثريا، ماكو خرفان. يلا لازم ما ابتعد اكثر حتى ما اضيع البيت. فيلا يلا يلا. بحيرة ما ادري ما الضفادع، هذه بحيرة ضفادع، بحيرة ضفادع. يا خنزير بدأ خنزير. أجمع دجاجة وما أريد لحم ني، يعني ما عندي أصلا شو اسمه هاي شو اسمه، حتى نسيت كل الأسامي. المطبخ ما عندي مطبخ. يو صار الليل عندي الماينكرافت حيصير. طب اللي مطلوبة والانتظار، انتظر احط هاي وردي. ها ايه هنا ذي البيت، لا مو هنا، انا مكان واحد حطها هنا. لو جمعت وردتين كان احسن، بس يلا ما علينا. يلا في الصبح احسن. لو كان عندي ثلج كان نمت قاعدة. بسرعة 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 بسرعة. افتح الباب، لا سد، افتح الباب، لا سد، افتحها معلمي، افتحها، لا لا ليش انا فتحتها؟ ما سدت. نط نط، سوي الحركة، سوي. سويت كم دقيقة، ما ادري كم، ما علينا. ما اشوف شي في هذا. اف، الزومبي، لا. يلا بسرعة. يلا يلا، إذا صار الصبح أرجع لكم. اجيت، ما صار الصبح، الصبح يطول، هسه أرجع لكم إذا صار الصبح. لا، يمتى يصير الصباح؟ صباح. يلا هنزرع. لا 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 لا، هنزرع، ما أقدر. المهم إذا صار الصبح أرجع أو لا أرجع. أوف، أول شي لقيت creeper هجم علي لأني طلعت، يعني غبي طلعت، أنا غبي طلعت. ليش؟ لأني كنت أريد أزرع الشجرة. هذا شلون أبني بيتي؟ حبني أحسن، حبني بس أبني هذا. أوف، البيت راح. لا، كيف هذا؟ بس روبلوكس ما أقدر أجي. راح أرجعكم حتى أكمل بناء. لو لا، خليني أبني وياكم أحسن، لا حتى ما يطول. جيت قتلني الزومبي، كذا أريد أقول حتى أوريكم الزومبي القاتل. وبس، إذا تريدون مقاطع وبس، باي.